لهوي. السؤال الصعب ده، عامل ايه لو انت هسافر بلد تانية بسرعة؟ ابويا اكتر مثلا شعبي. ايه ايه اللي لسه كنت قايله للزويل؟ استنى استنى، ايه ده بتاع ادى البتاع ايه بلودان ده؟ ادى ايه؟ ادى اللي ادى محمود بنت الجيران علينا عليا. لا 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 يا يا طلعوا يا محل وهم كده ولفوا بالبقر. بس طيب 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 سلام عليكم.